قسم تجلى بكرة وأصيلا، قسم تجلى بكرة وأصيلا، وكفى به للسامعين كفيلا. وكأنه بين المنائر راية، ويطل في غسق الدجى قنديلا. قسما بقلب الأمهات فصبره رغم المواجع ما يزال جميلا. قسما بكف معلمي ومعلمي من يستحق الحب والتقبيل. سأراقب الله العزيز بمهنتي، ويكون عهدي شاهدا ودليلا. وكرامة الإنسان أحفظ سرها، ابن الكرامة لا يعيش ذليلا، ابن الكرامة لا يعيش ذليلا. اليوم قبل اليوم أعمل جاهدا، فأنا مجد أكره التأجيل. أنا عاشق والقلب يصرخ نبضه، لا أرتضي غير العراق خليلا. أعاهد خادم طلابنا خادم. وكرامة الإنسان أحفظ سرها، ابن الكرامة لا يعيش ذليلا. اليوم قبل اليوم أعمل جاهدا، فأنا مجد أكره التأجيل. أنا عاشق والقلب يصرخ نبضه، لا أرتضي غير العراق خليلا. أعاهد زينب وعباس كافلها، وعاهد مرجعيتي العايش بظلها، وعاهد نفسي قدام الخلق كلها، ما خون الوطن وعيونك احلها. أعاهد زينب وعباس، وعاهد مرجعيتي العايش بظلها، وعاهد مرجعيتي العايش، أعاهد نفسي قدام الخلق، ما خون الوطن وعيونه، ما خون الوطن وعيونك احلها. حياتي تظل نقية بخدمة الإنسان، كرامة كل بشر كل مؤمن يجلها، واصبح من وسائل رحمة الجبار، ودموع اليتيم بجفة غازلها، بالسر والعلن مصداق للإيمان، رسالة هالعلم للناس أوصلها، تجاه الله ورسوله وعترته الأطهار وجميع المؤمنين الصعبة سهلها. رفعت راس أبوي، رفعت راس ابوي يلقبون الناس، اسمع الرسائل، رفعت راس ابوي يلقبون الناس، وهامت راس ابوي شلون انزلها. الزرع بذرة كفاءات البلاد يريد كفاءات البلد للبلد حاصلها. مغادرة العراق من المحال تكون، أنا قاع العراق أسجد وأقبلها. يلا عاهد. مغادرة العراق من المحال تكون، مغادرة العراق وأنا قاع الوطن أسجد، وانا قاع الوطن اسجد. وين القى وطن بي قبة العباس ترتاح العيون اش ما تصد لها؟ وين القى قمر يطلع من الشباك وبشدت على كل مشكلة يحلها؟ وين القى لي عاشر، وين القى لي عاشر من يهل عاشور ويلم الطوائف بالصحن كلها؟ وين القى وطن بي 40 حسين ملايين البشر بعيونه شايلها؟ وين؟ وين القى وطن بي قبة العباس ترتاح العيون شما تصد لها؟ وين القى قمر يطلع من الشباك وبشدة على كل مشكلة يحلها؟ وين القى لي عاشر من يهل عاشور ويلم الطوائف بالصحن كلها؟ وين القى وطن بي 40 حسين ملايين البشر بعيونه شايلها؟ وين القى العمامة تستحق تنباس والتعرف تجاوب لما نسألها؟ وين القى حضن مثل ام تالي الليل تدللني واحير شلون ادللها؟ وين القى ابو يرشدني من اختاض وسيوف الحكمة من حكايته يسلها؟ وين القى اخو بغربتي يصير حزام، بغربتي يصير حزام وانا حكاية ممكن ما اتحملها؟ وين القى اخت تفهمني بالنظرات تعرفني شردت من دون ما قلها؟ وين القى لي زوجة جفوفها بكل ليل لاجل عيوني 10 شموع تشعلها؟ وين القى لي صاحب يستمر وياي آيات الوفا، آيات الوفا بشدتي رتلها؟ آخ وذكريات بالطفولة شلون اروح اليا درب لما نشتاق لها؟ وين القى اللي يقيم، وين القى اللي يقدس علم على التابوت واذا شاف الجنايز يستعد لها؟ وين القى، وين القى اللي يقدس علم على التابوت وإذا شاف الجنايز يستعد لها؟ وين القى اللي يقيم دمعتي من تطيح وينشف دمعتي ودمعته يهلها؟ اللي يعمل بالشهادة بلا كرامة يموت، ومن اللي يرضى على نفسه الغالية يذلها. خذت هاي الشهادة بقاع بيها حسين، قاع الغربة ما مجبورة جاملها، مواقف والقلم باكر يسجلها، يمدح وادم ووادم يخجلها، وانا ابن الكفو والغانم اندلها، مسيرة هالنجاح بقاع اكملها. هلي الوادم الناس تعبتها وياي، مو انا اللي يخيب ظنها واخذلها. قسمت بزينب، قسمت بزينب وعباس كافل، وقسمت بمرجعيتي العايش بظلها. أعاهد نفسي قدام الخلق كلها ما خون الوطن وعيون.